استنى وقتاش باش يهبطوا les tickets نتاع نانسي عجرم، وديكا هبطوهم même pas يمكن ساعتين ملي هبطوهم. مشيت لل site باش نعدي تيكيتي، ال site saturé، ما يحبش يتحل اصلا، يقول لي استنى راهو ال site saturé tellement فما برشا عباد دخلوا لل site. معناه قعدت نستنى فيه وبعد حصيلو تجيني erreur. قلت بالكش فما مشكلة في ال site. معناها قمت الصباح على اساس باش نقص، ما راعني الا نلقاهم sold out، ال chaise sold out وال gradins sold out. معناها بالحق يعني الشعب ما شاء الله وقت اللي يحب يهون يهون. يعني يا اخي قلت ميسالش، لعل فيها خير، تو نمشي نقص ل Saint Levant. عالبوهالي يا اما وعالبوهالي. حاسيلو دخلت نقص Saint Levant، نلقى déjà ال chaise وفي و sold out. واللي هو Saint Levant ماهوش populaire كيما نانسي عجرم، معناها plus ou moins يحبوه كان les jeunes ويعرفوه كان اللي في عمارنا. باهي، قلت ميسالش تنقص gradins. نجيش نقص gradins، حسيت نتصور برشا عباد صارت لهم زاده كيفي. نجي نحط plus و ajouter au panier ticket نتاعي، يقول لي veuillez attendre، فما d'autres clients اللي قاعدين يعديو في التسكر نتاعهم. كهو حاسيلو قاعد نجرب نجرب نجرب، باقي شيء. باهي، قلت باز تو فما نوامر، معناتها نكلموهم باش يلقاو لنا حل. فما ثلاثة نوامر من ناحية فما أما ما يهزوش، لا واحد فيهم joignable.